السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. نتوما كتشاهدوا هاد la vidéo. كما كتشوفوا انا عندي الدجاج هنايا مشرمل. جاو عندي الضياف عزاز وغاليين، la famille ديالي جاو عندي من مدينة سالا، وبغيت ندير لهم دجاج محمر. واخا انا قدمته في القناة قلت ماشي مشكل نعاود نتشاركوا معاكم. هو عندي مشرمل، يعني نفس الشرموله اللي درته في الفيديو السابق. غادي نشارك معكم ان شاء الله هذا النهار. وبالنسبة لهذا الفول هذا، خالتي هي اللي غادي ديرو مشرمل وبغات توريكم الطريقة ديالها. دابا غادي نبداو على بركة الله. نخلي معاكم خالتي اللي غادي تقدم لكم الفول بالطريقة ديالها اللي كيجي رائع ولذيذ. انا كنت موجده ليها الفول باش غير تجي غادي قلت لها ضروري بغيتك توجديه ليا باش يشوفوه المشاهدين، لحقاش الطريقة اللي كديروا زوين والشرموله وداكشي. ها هي اول حاجة غادي تقدم لكم راسها وترحب بكم. السلام عليكم، مرحبا بكم. غنقدم لكم الفول مفور بالطريقة الفاسيه، وراه كيعجب الناس بزاف، اكيد غيعجبكم. مرحبا بكم. على بركة الله. اكيد غيعجبكم هذا الفول مفور. هيا هنايا غادي ديروا غير تفور وغادي تسد عليه، تخلي دير عليه هذاك الغطاء ديال هاد الكسكاس صافي. حتى من بعد ان شاء الله ملي تكون غدير ليه الشرموله ونتلاقاو. دابا انا غادي نوجد الدجاج. بسم الله، غادي ندير البصله، زيت الزيتون، خليط من زيت الزيتون وزيت العادية، شوية ديال الملحة، هيا البصله هنايا، هيا تشحرات. دابا نجيبو هاد الدجيجات اللي شرملتهم، انا جمعت ليهم رجيلاتهم، غنحطهم هكا على الصدر. هنايا غادي ندير غير هاد العنيقات والقناصي الكبيرات، نخليهم حتى الاخر. معلقه ديال السمن صغيرة، واحد العويد ديال القرفه، دويمه ديال الزعفران لحقاش ما درتهاش في الشرموله، ندير واحد شوية ديال الماء، هي خليطه هي فيه الدجاج. ندير شوية ديال العطريه، هي باش دابا غادي نزيد واحد شوية ديال العطريه باش البصيله حتى هي تجي زوينة وتجي مدغمره. ديري شوية ديال الابزار، وشوية ديال الخرقوم، شوية ديال السكينجبير، الدجاج راني شرملته ودرت فيه شوية ديال الهريسه والشرموله بحال اللي درت في الفيديو السابق. دابا غادي نغطيه، ما نغطيهش كامل باش ما تطيرش ليه الجلدة، غادي نخليه واحد شوية هكا مفور. انايا كنطيب اليوم في الكراج. ها هو الدجاج كما قلت لكم كنخليه منفس شوية باش ديك الجلدة ما تحلش. فكرة الناس اللي عندهم الكراج بغاو يديروا هكا واحد ال potager صغيور، يقسموا شوية الروينه تبقى لهم كوزينه ديالهم نقية وتبقى. هو هنايا الفول ها هو كيطيب بلا ما نحل عليه، لحقاش الفول كما كنعرفوا كيتجيف، خصو حتى يطيب عاد نحل عليه. ها هو الدجاج هنايا راه هو طاب، انا حيدته باش غادي ندير ليه ديك السمن والهريسه وداكشي والموطارد، غادي ندهنو قدامكم باش نديرو في الفران. وها هي التغميره هنايا راه ما بقى ليها والو، غادي تعقاد صافي. تبارك الله الريحة طالعه كتشهي. الله يبارك فيك بنت عمي العزيزة. هنايا عندي شوية ديال العسل غادي نديرو هنايا مع التغميره. تبارك الله عليك بنت خالي، الله يعطيك الصحة. الله يبارك فيك بنت عمتي. طلعوا لي المعنويات. ها هو هنايا واحد شوية ديال السمن، غادي نزيد عليه واحد شوية ديال الموطار، شوية ديال الهريسه، خلط هذا الخليط هو اللي غادي ندهن به مول البطاطا. ما شاء الله عليك فاطمة، الله يكبر بك. مرحبا بكم، الله يسخر لك ان شاء الله، الله يسهل عليك. امين يا ربي. مرحبا والف مرحبا، نهار كبير هذا من جات عندنا العائلة. دابا غادي نديرو في الفران حتى نقلبو وندهن ليه الصدر ديالو عاوتاني. ها انتم دابا هو وجد لينا الفول، ها هو فار، حنا دابا نديرو له الشرموله ديالو. بسم الله وبركة الله. الثومه صافي، واحد نص حامضه. غادي دابا نقزبرو المعدنوس. دابا نديرو قزبرو المعدنوس. نديرو عطريه، هي عطرية التحميره، الكمون، الملحة، خرقوم، شوية سكينجبير، شوية السوداني، كل واحد الذوق ديالو على حسب. درتي معلقه ديال التحميره؟ معلقه تحميره كبيرة. الكمون معلقه صغيرة. معلقه صغيرة الكمون. هي الشرميله هي شي درناها حنايا. عندنا شوية عافية. راه كلشي عارف الطريقة هذه، عاد بنادم كاين دابا هاد المبتدئات كيعرفوش هاد الطريقة هذه. تزيدي فيه الحامض؟ حتى نبغي ندفع عليه. درتي النص في الاول وغادي تزيدي النص في الاول مع الثومه، النص الثاني هذا ونعصرو عليه من الفوق. والله يعطيك الصحة. الصحة والراحة، صحتكم. مازال عندي لكم واحد الوصفة اخرى بالفول عاوتاني. تبارك الله عليك عيشه. الله يبارك فيك. السيكوك ان شاء الله بالبوله كيجي زوين، فوار اللبن. ما جربتوها كنقشور ديالو ان شاء الله غنمشي غنجربو. كيجي غزال، كيجي خفيف، كلشي بعدا كيموت عليه هاد، خصوصا الرجال. كيموت. انا هنايا غادي نوريكم واحد البطاطا كنديرها مع الدجاج محمر، غادي نحطها من فوق منه. هنايا البطاطا انا قطعتها حكيتها يا ربي في الحكاكه الغليظة، كتجي هكا على شكل طولي. غادي نحيد من هذا بداك النشا اللي فيها، نعصرو هكا. هنايا عصرت، حيدت من هذاك النشا اللي كيكون فيها. دابا غادي نزيد عليها بيضة، هنايا عندي شوية ديال المعدنوس، معلقه هكاك ديال المعدنوس، معلقه ديال الطحين، غندير فيها واحد شوية ديال الزعفران غير باش تجي مذهبه وصافي. شوية ديال الابزار، غادي نخلط هاد المكونات وغادي نقليها. 31. ها هو هنايا، ها هو الشرمل، غادي تزيد تعصر عليه غير الحامض صافي، وغادي تطفى عليه. زيدي ياكي صافي. السلام عليكم. ها هو هنايا، ها هي سميتها الزيت درتها سخنات. دابا هذيك البطاطا اللي عندنا كنهزوها هكا بالمعلقه وكنحطو، كنهزوها هكايا على شكل كتاخذ الشكل ديال المعلقة، وكنحطوها في الزيت سخونة كتقلى، كتجي زوينة، كتجي مقرمشه، الوليدات الصغار بعدا كتعجبهم. نكمل هاد الكمية. كتجي على هاد الشكل هكا. تبارك الله ما شاء الله، باينة غزاله. ها هو الشكل النهائي ديال الدجاج، ها هو تحمر، وهي الدغميره ديالو، ديك الاقراص ديال البطاطا اللي درتها والفول. نتمنى يعجبكم الغدا ديالي اللي وجدت للضيوف. بالصحة والراحة، وحتى نتلاقاو في فيديو جديد بشي وصفه جديدة ان شاء الله. دمتم في امان الله.